أمي مش نعرف أين اللي هي أخت منير بربي صرتوا اللي هي مهي السلعة محليها هكا. آه يا روحي أنت تبارك الله ما شاء الله عليك محليك طفلة عاقلة متربية. أنا سمعتك الكلام قبيلة ما والله العظيم راني منيش هكا في العادة منيش صاحبة مشاكل همين عصابي تعبة برشا هوك عليه المرض ما خليش فيا والله الله غالبك هاو ليش ويني وخيتي محليها عجوشة المزينة تبارك الله عليك والله وشعرك الطويل يهبل محليك محلى زينك يا ربي تبل محليها والله تحفونة صغيرة تهبل ياسر مزينة ماشيش البالي اللي انت اخت منير كيمك صلعة كيف بربي منين مش تعرف انا خاطر كيسة تحفونة الحق منير هو بارة ومش خايبة ومش كيفك خمسة وخميس عليك وكها والله سمحني اسمعي لولا كنت نعرف ماشيش البالي الحكاية هذه